سلام البنات، واش راكم؟ ça va لاباس؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. توحشتكم البنات، خلاص صح غبت عليكم شوية. هاكم تعرفوا الصيف، ما تحواس ما الخرجات، ما قعدتش في الدار ياسر، ما طيبت لكمش، ما درت لكمش وصفات، بصح جبت لكم وصفه بنينه تشهي. لهنا البنات درت لكم وصفه دولمة سردين خفيفة وتهبل. لهنا البنات شوفوا انا قاعدة نقي في السردينه تاعي. سردينه هذه البنات ماهيش تاعنا تاع الجزائر، جبتها معايا من تونس، عيطوا لها سردين سوسة. شوفوا البنات كيف ما هي كبيرة تهبل، عجبتني خلاها انا وليت جبتها معايا. شوفوا البنات هنا راح نحي لها السرسور تاعها باه نرحاها وراح نديرها دولمه، والباقي راح نقليه والاخر راح نخبيه في ال congélateur، ما نسحق نجبد. de toute façon البنات لهنا شوفوا كيف ما فيهاش الشوك، خلاص نحيت لها السرسور تاعها وراح نروح نكمل الوصفة تاعي. لهنا البنات بعد ما نحيتها ورحيتها في ال hachoir مع الثوم وشوية ثوم وفلفل اكحل وراس الحانوت وشوية توابل تاع الحوت اللي كنت جبته من المغنية، فوحتهم مليح ودرتهم des boulettes وراح نروح ندير la sauce. لهنا البنات في مقلة حطيت شوية تاع زيت، حطيت 5 فصوص تاع ثوم، رحيتهم وقاعدة نقلي في البرمة تاعي، حطيت معاهم مغرف تاع طماطم conserve ونخليهم يتقلاو، ومعايا ميمتي لهنا قاعدة دير معايا في المطلوع وانا ندير في la sauce تاع الكفتة تاعي. لهنا البنات هاني هنا حطيت 3 كعب تاع طماطم رحيتهم وحطيتهم مع ديك الطماطم والثوم قليتهم مليح، ودرك راح نفوح بالملح فلفل اكحل راس الحانوت ومعكر حار وشوية توابل تاع الحوت. لهنا البنات راني قاعدة نقلي فيها، نخليها تتقلى في عقلها ونروح نمرقها شوية باه ما تتحرقليش هذيك la sauce، ونزيد نخليها تتقلى حتى يدخل كلش مع بعضها. لهنا البنات راح نخليها تتقلى ونزيد لها شوية ماء ونخليها تتقلى مليح، ومن بعديك نمرق، ما نمرقش ياسر، راح نمرق حق 2 كيسان تاع ماء باه تغلي شوية، ونحط les boulettes تاع السردين تاعي. شوفوا معايا البنات لهنا تقلت دخلت راحتها خلاها في التقليه، وراح نحط شوية تاع الماء ونخليها تغلي لمدة 10 دقائق. لهنا بعد ما غلات la sauce تاعي واختارت، راح نروح نحط les boulettes تاعي ونخليها petit feu نار قليله خلاه، ونخليها تطيب la sauce تاعي مع les boulettes تاع السردينه. et voilà البنات لهنا شوفوا معايا كيف ما طابت la sauce خاطره وماهيش حمرا ياسر وماهيش شهبه وبنينه مش normal. ديروها البنات الوصفة هذه تهبل تهبل. شوفوا كيف ما ساهله وفي ساعة ديراها، ماشي راح تكلف لك الوقت وتبدلي شوية، ماشي محتم ديما تاكلي سردينه مقلية، راح تبدلي شوية le goût. لهنا البنات اللي حب التغماز اللي يغمس يحب يغمس يدير هديه مع كمية مطلوع. واش نحكي لكم لهنا البنات راني حطيت لكم تشوفوا في صحن التقديم، شوفوا كيف ما خاطره بنينه مش normal. راح نحط لك الجرين تاع الحار اللي يزيد يبنن الماكلة اكثر واكثر، وبالمطلوع اللي دارتها ميمتي ربي يحفظها خفيفة كيما الريشة وشهيه طيبة. وما تنساوش تشتركوا في القناة اللي ماهوش مشترك، و j'aime و commentaire مليح كيما نتوما، وشوية دعم البنات، دعمكم هو اللي يخليني نوقف على رجليا وندير لكم فيديوهات ملاح ووصفات بنينه. وما تنساوش البنات، bye bye.